السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم؟ كلشي مزيان؟ انا كنتمنى لكم سنة سعيدة ان شاء الله، تدخل عليكم الصحيحة والسلامة ان شاء الله. غادي نمشي نتسخر البنات اليوم ان شاء الله، فيديو جديد غادي نديكم معايا ان شاء الله. غادي نتسخر ومن بعد ان شاء الله غادي نرجع باش غادي ندير الكيكه ديال حلوة la crème ولا كيكة ولا كيف ما بغيتو ديال راس العام، مع انني ما كنحتفلش به صراحه، ما كنحتفلش به، ولكن الدراري صدعوني، راكم عارفين الوليدات، ماما ديري لنا حلوة la crème، وقلت علاش لا نفرحهم وصافي، فحال باقي الوليدات وصافي، يعني شي حاجة اللي خفيفه. المهم غنشارككم معايا ان شاء الله. الصراحة البنات هذه مفاجاه، هذه الحلوة جابها لي راجلي في مناسبة رأس السنة بلا خباري، وقلت علاش لا غادي، والله الا حليتها معكم مباشرة البنات، حليتها معكم في الفيديو مباشرة. فاجئني بحلوة رأس السنة، ما كانش عارفني انني غادي نديرها. الصراحة الوقت اللي جابها في نفس الوقت انا راه كنوجد باش غادي ندير الحلوة la crème، يعني شريت شحال من حاجة خاصة وصافي، كنت بديت يعني نوجد في الحلوة la crème وجات في وقتها، يعني ماشي مشكل، زيادة الخير خيرين. وكانت هذه هي المفاجاة د راجلي ليا، الصراحة ما قالهاش ليا حتى دخل عليا بالحلوه ديال راس السنه. صراحة غزاله غزاله غزاله، من واحد ال pâtisserie هنا حدانا معروفة ومشهوره، يعني كدير حلوة اللي شنقول لكم رائعة البنات، زعما كتاكلوا كتعرفوا شنو كتاكلوا، واحد البنه وما كتحسوش بها البنات، عرفتي كتهضم. déjà حنا كناخذوا من عندهم الحلوة، يعني شي حاجة رائعة. وحليتها البنات قدامكم، والله ما كنتش البنات عارفه الحلوة كيف دايرة. كانت هذه هي المفاجاة د راجلي، صراحة جاب لي حلوة راس السنة، كنشكرو بزاف بزاف بزاف. واخا البنات غير من اشياء بسيطة راه كنقدروا نفرحوا العائلة ديالنا ونفرحوا وليداتنا، ماشي ضروري تكون شي حاجة اللي كثيرة وشي حاجة اللي واو. المهم البنات انا غنشارك معكم الحلوة د la crème ديال السنة اللي غادي ندير لوليداتي ان شاء الله، غنفرحهم بها، مع انني الصراحة ما كنحتفلش بهذا الشيء، ولكن قلت علاش لا نفرح الوليدات. صدعوني الصراحة ماما ماما، قلت علاش لا والله تندير لهم شي حاجة غير بسيطة وصافي. يعني هادو هما المقادير اللي غنحتاج البنات. غادي ندير جينواز هي الاولى، هانتوما غادي تشوفوا معايا. غادي ندير البيض هو الاول، غادي نطربو، يعني وراك عارفين المسائل اللي كدير فيها ال génoise و vanille وشوية زيت وهذا وخميره ديال الكيك، يعني جينواز اللي بسيطة، وغنديرها بالطبقات، يعني غادي تجي صراحة زوينة، ما غاديش نكثر فيها، غادي تجي خفيفة ومكونات اللي متوفرة وموجودة في كل بيت البنات. هنا صافي طربت البيض كيف كتشوفوا، غادي نضيف الزيت ونضيف سنيده البنات. هنا السكر كيبقى حسب الذوق، انا ما كثرش البنات السكر حيت غادي نضيف ال vanille، وال vanille حتى هي كنعرفوا راه من السكريات، حتى هي كتضيف واحد الحلاوة. هذا هو ال moule البنات اللي غادي نخدم فيه الجينواز ديالي. غندهنو بالزبده كيف كتشوفوا ولا دهنوا بالزيت، المهم اللي متوفر عندكم. انا هنا دهنتو البنات بالزبده وغادي نرشو الطحين. غنستعمل هاد ال moule البنات اللي كيتحل كيتفتح كيجي ساهل، يعني حسن من ال moule الاخر. déjà عندي دا واحد ال moule اخر ما كنبغيش نستعملو، هذا صراحة هذا ما كيلصقش ليا، ويعني كيتفتح وكتجبدو الجينواز كتبقى محافظة على الشكل ديالها، ما كتخسرش في الجوانب ديالها. صافي دهنتو هنا بشوية الزبدة، غادي نرشو بشوية ديال الطحين كيف كتشوفوا. الصراحة البنات والله انا كنت عارفه راجلي غادي يجيب الحلوة ما كنتش غنتعذب ونديرها، ولكن صافي كنت استعدت وجدت باش نديرها حتى دخلت عليا الحلوة الاخرى. المهم البنات مرحبا باللي جا وجاب، كنفرحوا الوليدات وصافي. زعما صراحة واخا حنا ما كنامنوش بهذا الشيء، ولكن راكم عارفين هنا في اسبانيا راه كلشي كيحتفل بال bonne année، عندهم عيد اللي اساسي عندهم البنات. وحنا حتى حنا كنشوفوا داكشي، الناس كتشري الطارطه والحلوه وال regalos وهذا، يعني كنشوفوا داكشي حتى حنا الوليدات كيبقاو يصدعونا ماما ماما حتى حنا. هنا البنات غادي نضيف هاد ال sirop، البنات اختياري. انا درت المربى ديال ال fraise وضفت معاه النكهة ديال الخوخ وضفت معاه واحد شوية الماء والسكر. هذا البنات ال sirop هو اللي غنسقي به génoise. ال sirop البنات كيبقى اختياري، يعني تقدروا ديروا اي sirop، ديروا غير الماء والسكر مثلا، ولا تضيفوا اي نكهة بغيتو. هنايا الجينواز ديالي كيف كتشوفوها هي، شوفوا كتجي راه جات هشيشه البنات بحال البونجا، جات خفيفة خفيفة ما نقولكمش وزوينه صراحة، يعني ما خداتش معايا وقت بزاف، تقريبا واحد ربع ساعة صافي كانت طايبه. هادشي اللي كاين البنات. المهم كيف كنقولوا من القليل كنحاولوا نديروا الكثير وكنفرحوا الوليدات في هاد راس السنه. بهذه المناسبة البنات كنشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينة اللي كتخليو ليا المحفزه، وكنقول لكم اللي مازال ما اشتركتش في قناتي ودخلت لاول مرة كنقول لك حبيبتي اشتركي فضلا وليس امرا، فعلي الجرس باش يوصلك كل جديد باذن الله. صراحة تعاليقكم البنات هي اللي كتخليني نزيد نتحفز باش نزيد نتحمس ونعطي احسن ما عندي، وكنشكركم بزاف بزاف من هنا البنات على كل شيء، على المشاهدة ديالكم وال partage. كنشكركم بزاف والله كنحماق عليكم وما كنسخاش بكم، وديما كنحاول نجيب لكم الجديد ونجيب لكم الاحسن والاحسن. كنتمنى تعطيو عليا. وهادشي اللي كاين البنات. صافي هنا غادي نسقيها بداك السقوه اللي درت ديال الخليط ديال نكهة الخوخ والمربى والسكر وشوية الماء. هنا البنات عندي déjà هاد الناطا اللي واجده، يعني هاد la crème fraîche واجده. ما غاديش نصوب الاخرى، غادي ندير هادي حتى هي الصراحة كتنفع وكتجيبيها la tarte زوينة بزاف. كيف كتشوفوا غادي نبدا ندير طبقه بطبقه، يعني البنات ال décoration والزواق والتزيين كيبقى حسب الذوق وحسب داكشي اللي متوفر وداكشي اللي بغيتو نتوما ديروا في la tarte ديالكم. غنضيف الطبقة الثانية وغنضيف نفس الشيء بنفس الطريقة، غادي ندير la crème fraîche وغادي ندير شوية الشوكولاط كاضافات. صافي وهنا غادي نعمرها كلها بداك la crème fraîche باش غادي تغطى ليا كاملة، نغشيها كاملة البنات. صراحة كتجي غزاله وبنينه وكتجي هشيشه، انا جاتني زوينة. الا تبعتوا هاد المراحل البنات راه غتجيكم زوينة. المهم البنات كيف قلت لكم déjà ومن قبل كنحاولوا نفرحوا داك الوليدات بابسط الحوايج. المهم اننا كنحاولوا نخليهم ما يحسوش بالفرق. هذا اللي كاين البنات، بابسط الاشياء وباللي متوفر عندنا نحاولوا نخلقوا السعادة في البيت ونخلقوا شوية ديال الحيوية. وراكم عارفين الوليدات كل ما لعبتوا على الديكور وزوقتوا وقديتوا راه كتفتح لهم الشهية وكيبغيو داك الحاجة ياكلوها. وهذه كانت هذه هي ال tarte ديالي والحلوه د la crème ديالي لوليداتي، كانت بهذا الشكل هذا، زينتها بشوية الشوكولا وداك الكرز ديال ال fraise اللي كتشوفوا. المهم من اشياء بسيطة كنخلقوا اشياء اللي زوينة. كانت هذه هي الحلوة د la crème ديالي ديال هذا العام، كانت بسيطة مكونات سهلة. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وما كرهتكمش تذوقوها البنات، صراحة لهلا يحوجكم. ضفت عليها اضافات بسيطة وضفت عليها داك la crème من الفوق اللي ضفت عليه النكهة ديال الحامض، حتى هو عطى واحد الشكل واحد الجمالية وراه جا بنين البنات، جا واحد المذاق ما نقولكمش رائع رائع. وش نقول لكم، كنقول لكم سنة سعيدة، ندخل عليكم بالصحيحه والسلامة والهنا وراحة البال، واحسن حاجة واول حاجة هي رفع البلاء باذن الله يا ربي، وترجع الايام كيف كانت من قبل واحسن ما كانت. هادشي اللي كاين البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله وينال الرضا ديالكم، وما تنساونيش بال partage وبال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش ديما يوصلكم ان شاء الله باذن الله الجديد ديالي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الصراحة كي كتشوفوا الوليدات فرحانين، راه حطيت لهم داك la tarte ما كرهوش ينقزوا عليها، كنقول لهم غير بلاتي على ما نصورها ونحطها للبنات، غير بلاتي ما تحشمونيش حتى نصورها بعدا. ايوا بعدا راه داروا عقلهم وصبروا حتى صورت لها ودرت لكم فيديو. وهنا البنات غنقطع لكم باش تشوفوا الشكل ديالها كيف جات. الصراحة راه جات غزاله. هادشي اللي كاين البنات. كيف كنقولوا من اشياء بسيطة نحاولوا نخلقوا شوية السعادة. انا ما صدقتش ما نويتش طلع ليها كأن درتها حتى لاخر لحظة، يعني بداكشي اللي متوفر عندي. ما صراحة ما شريتش شي حاجة اللي مبغاها، ما شريتش شي حاجة مبغاها كثيرة. جبت شي اضافات اللي قليله، شي حوايج اللي قليله ضفتها وصافي. كانت هذه هي الحلوة la crème ديال هذا العام باش فرحنا الوليدات. وش غادي نقول لكم البنات، ما سخيتش بكم، وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد مرة اخرى، وروتين جديد ان شاء الله، فيديو مختلف. وما سخيتش بكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، وخليتكم في امان الله، مع السلامة، الى اللقاء. داك غزالي، عينو زرقاء شغلة بالي، 06 ولا 36 تنديها وتكون حلالي. الو الو، عيطوا الطوموبيل تجيبيني انا وحبيبتي، اليوم معها سهرة لليل.